Hello again. Now we have the activity book on page 78، صفحة 78، كتاب النشاط، Unit 6، Lesson 4. A. Look and complete the Fun City puzzles. يقول انظر وأكمل الأحجية مال Fun City اللي أخذناها بالكتاب الطالب الملون، وأخذنا الكلمات وكتبناهن. هنا منطيني صور، ست صور، راح نكمل الأحجية حسب الصورة، فلازم حافظين الكلمة إملاء وترجمتها. Number 1، karting، هاي سيارات السباق الصغيرة، نكتب الأحرف مالتها مثل ما واضح أمامكم، KARTING، karting. 2، merry go round. 3، clowns، واضحة. 4، 5، 6، هاي الطالب يحلها واجب، يكتب الأحرف مال الكلمة، يرجع للدفتر أو الكتاب. نجي إلى B. What's the name of the missing ride؟ ما هو اسم هاي؟ اكو هنا راح تطلع لي فد شي كلمة مفقودة، اكتبها هنا بتمرين ال B. وين هالكلمة؟ اللي هي هاي بالنص، صايرة بالعامود الرصاصي العمودي، big فراغ. من تكملون الكلمات راح تطلع الكلمة المفقودة. Thank you.